درعا 25/6، استهداف المنازل، استهداف مخيم درعا بقذائف الهاون. درعا 25/6، افتحوا ابواب البيوت، افتحوا ابواب البيوت. درعا 25/6. يا اخي لا تصيحوا، بدنا نسمع القذائف مشان الله. وين اسمها الغيور قذيفه؟ اللي بعدها. هيا يا اخو هذا. تعال تعال. اللي بعدها يا معلم. لا اله الا الله ضيق.